والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، أما بعد. فآخر ما وقفنا عنده في الدرس الماضي أن أعضاء السجود كم؟ 7. ما هي أعضاء السجود؟ أعضاء السجود 7 ما هي؟ الجبهة. تفضل حريص. الجبهة. ويشير إلى أنفه. نعم. ويدين وكفين. نعم. ركبتين. نعم. وأصابع رجلين. أحسنت. تعال يا شيخ نووي. أحسنت. صغير هذا، حجمه صغير. قال المصنف رحمه الله: فصل: تجديدات التشهد 21، 5 في أكمله و16 في أقله. هذا مبحث لا يحتاج إلى كبير شرح، واضح. عدد الشدات في التشهد: إذا قرأت أقل التشهد، المقصود بأقل التشهد القدر المجزئ الذي لو تركت جزءا منه بطلت الصلاة، فإن عدد التجديدات 16. وإذا قرأت التشهد كاملا فإن عدد التجديدات 21. إذا قرأته كاملا 21، لأن يصير عندك 5 زائدا 16 21. وإذا قرأت القدر الواجب فقط تكون 16. تمام؟ قال المصنف رحمه الله: تجديدات التشهد 21، أي تجديدات التشهد الكامل 21، 5 في أكمله و16 في أقله، فالمجموع كم يصير؟ 21. التحيات فيها تجديدتان: تجديدة على التاء وتجديدة على الياء. المباركات الصلوات تجديدة على الصاد. الطيبات تجديدة على الطاء وعلى الياء. لله على لام الجلالة. السلام على السين. عليك أيها النبي على الياء والنون والياء. أيها تجديدة. النبي فوق النون تجديدة وفوق الياء تجديدة أخرى. ورحمة الله على لام الجلالة. وبركاته السلام على السين. علينا وعلى عباد الله على لام الجلالة. الصالحين على الصاد. أشهد أن لا إله على لام ألف إلا الله على لام ألف ولام الجلالة. إلا لام الألف على تجديدة. الله على لام الجلالة. وأشهد أن على النون محمد رسول الله على ميم. أي ميم؟ ميم محمد. وعلى الراء وعلى لام الجلالة. قال المصنف رحمه الله: فصل: تجديدات أقل الصلاة على النبي 4. أقل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أن تقول اللهم صل على محمد، هذا أقل شيء. والأكمل أن تصلي عليه الصلاة الإبراهيمية: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. هذه الصلاة الكاملة. القدر المجزئ، القدر الواجب، أن تقول اللهم صل على محمد. واضح؟ اللهم صل على محمد فيها 4 تجديدات. قال: تجديدات أقل الصلاة على النبي 4. اللهم، اللام فيها تجديدة، الميم فيها تجديدة. اللهم، واللهم أصلها يا الله، أصلها يا الله. فحرف النداء في البداية حذف حرف النداء تبركا للابتداء بلفظ الجلالة مباشرة بدون واسطة. وعوض عن حرف النداء ميما في آخر لفظ الجلالة.
والسؤال: لماذا اختير الميم من بين الحروف ليكون عوضا عن ياء النداء؟ قال بعض العلماء: لأن الميم يدل على الجمع، فكأن الداعي دعا الله بجميع أسمائه الحسنى. واضح ولا لا؟ واضح. ولا يأتي في لغة العرب الياء مع الميم، يعني إما أن تقول يا الله وإما أن تقول اللهم، لكن لا تأتي بهما معا، تقول يا اللهم، إلا شاذا. بعض الشعراء ذكر هذا شذوذا: وإني إذا ما حادث ألم أقول يا اللهم يا اللهم. واضح، لكن شذوذ هذا. الأصل إما أن تأتي، عليكم السلام ورحمة الله، إما أن تأتي بالياء أو تأتي بإيه؟ بالميم. ممتاز. قال المصنف رحمه الله تعالى، معي يا أستاذ ولا لا؟ قال: تجديدات أقل الصلاة على النبي 4. اللهم على اللام والميم، صلي على اللام، على محمد على الميم. طبعا صلي فعل أمر، فعل أمر مجزوم، وعلامة جزمه حذف حرف العلة يا نحاة البلد، صح ولا لا؟ الفعل الأمر كم له أحوال؟ 3 حالات. 3 حالات بس. الفعل الأمر له 3 أحوال، يقول السيد محمد، صح؟ من يزيد؟ الفعل الأمر كم له أحوال؟ يا علماء النحو، يا ملح البلد، من يصلح الملح إذا الملح فسد؟ ها، كم الفعل؟ تدرسون النحو أو ما تدرسون النحو؟ ماذا تدرسون يا حريص في الجامعة؟ ماذا؟ ملخص أيضا. طبعا كلهم ملخصات، هذه ملخصات سندوتشات. تعرف السندوتش؟ هذه الملخص هو عبارة عن سندوتش، لا يسمن ولا يغني من جوع. نصف ساعة وأنت بعد أن تأكله نصف ساعة فقط، ثم تجوع مرة أخرى. هذه هي الملخصات. تمام؟ طيب هات 3 بعدين لو في إضافة أضيف عليه. هات. يبنى الفعل الأمر على السكون، وهذا هو الأصل، أن الفعل الأمر يبنى على السكون، مثل قم، يا أيها المزمل قم. تمام، تفضل. ويبنى أيضا على حذف حرف العلة إذا كان الفعل الأمر معتل الآخر، مثل صلي. صلي آخره ياء، بدليل أن المضارع يصلي، فلما تأتي صيغة الأمر يبنى على حذف حرف العلة، فتكتب صلي صاد ولام مشددة مكسورة، ما تكتب ياء. من الخطأ الشائع أحيانا تجد حتى في بعض اللوحات صلي هكذا بالياء على النبي، خطأ، إلا إذا كنت تخاطب امرأة، لأن الياء هذه المخاطبة، فإذا كنت تخاطب امرأة ستقول صلي على محمد. أما إذا كنت تخاطب يعني رجالا ذكورا فتقول صل، لام مكسورة، إذا وصلت تنطق بالكسرة. طيب الحالة الثالثة يبنى أيضا على حذف النون. متى يبنى على حذف النون؟ إذا اتصلت به واو الجماعة أو ياء المخاطبة أو ألف الاثنين. ممتاز، باقي واحدة. ويبنى على الفتح إذا اتصلت به نون التوكيد الثقيلة أو الخفيفة. أحسنت، يبنى على الفتح إذا اتصلت به نون التوكيد الثقيلة أو الخفيفة. لا يسجنن، صح ولا لا؟ في سورة يوسف لا ينبذن. تمام؟ هذا بالنسبة للفعل المضارع، لكن بالنسبة للفعل الأمر إيش بتقول؟ اكتبن، اطبخن. واضح ولا لا؟ أيوه، يبنى على الفتح. يصير كم له حالات؟ 4 حالات. تمام. والفعل الماضي له 3 حالات، والفعل المضارع له 4 حالات في الإعراب وحالتان في البناء. تحتاج شوية فرمتة كذا في النحو. تمام؟ تفضل. 3 حالات في الإعراب. من هذا؟ الفعل المضارع له 4 حالات في الإعراب. يكون رفع إذا تجرد عن الناصب والجازم ولم يتصل بآخره شيء.
ونصب إذا دخل عليه ناصب، وجزم إذا دخل عليه جازم، صح ولا لا؟ ويرفع بثبوت النون، وينصب ويجزم بحذفها إذا كان من الأفعال الخمسة. كم صارت؟ رفع بالضمة، نصب بالفتحة، جزم بالسكون، وثبوت النون رفعا، وجزما ونصبا بحذفها. كم صارت؟ 4. هذه كلها حالات الإعراب. ويبنى في حالتين: إذا اتصلت به نون النسوة بني على السكون، صح؟ وإذا اتصلت به نون التوكيد الثقيلة والخفيفة بني على الفتح. تمام. لا يسجنن، لا ينبذن، إلى آخر. لابد تراجعوا النحو. النحو مهم جدا. النحو يبسط من لسان الألكن، والمرء تكرمه إذا لم يلحن. النحو يبسط من لسان الألكن، خلي اللسان ينطلق. والمرء تكرمه إذا لم يلحن، وإذا أردت من العلوم أجلها فعليك منها بمقيم الألسن. واضح؟ وإيش قال لكم العمرية صاحب الأجرومية؟ والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهم. تمام ولا لا؟ نحو مهم. ادرس الجامعة المذكرات، وادرس بعد ذلك الكتب. دروس الأجرومية، ودروس دروس النحو الواضح، ودروس جامع الدروس العربية مصطفى الغلايني، وادرس كذلك شذور الذهب والقطر، إلى أن تصل إلى ألفية بن مالك. تمام. ألفية بن مالك سهلة كذا، ودرسها كذا بعد العصر ولا بعد الفجر عشان حتى تثبت في ذهنك. قال المصنف: نعود إلى الفقه وداعا للنحو. نرجع إلى الفقه مرة أخرى. قال المصنف رحمه الله: فصل: أقل السلام السلام عليكم. تفضل يا أستاذي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. تفضل. الآن عندنا بعض المتصوفة نعم. يخترعون صلوات على النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. أيوة. مخالفة للإسلام. المسألة دي بمزاجهم. أيوة. يخترعوا الصلاة ويسمونها، ولا يتخيل الحديث اللي تدل الآن الصلاة الإبراهيمية صلى عليه قال نعم. هو لا شك أن أفضل الصيغ في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أن يقتصر على ما ورد. وجاء في الحديث: من أراد أن يكتال بالمكيال الأوفى فليقل اللهم صل على محمد، وذكر الصلاة الإبراهيمية. هذا المكيال الأوفى، ومعنى المكيال الأوفى أي أفضل الصيغ. لكن لو اقتصر الإنسان مثلا على قول اللهم صل على محمد فهذا أيضا لا بأس به. لكن تأتي الإشكال أحيانا من بعض الصلوات التي اخترعها بعضهم وأضاف فيها أشياء أصلا هي فيها مخالفات شرعية. واضح ولا لا؟ فهنا تأتي الإشكالية. حتى يعني بعضهم يضيف أوصافا للنبي صلى الله عليه وسلم أو ألقابا للنبي صلى الله عليه وسلم لا تليق إلا برب العالمين عز وجل. واضح ولا لا؟ هنا هذا يكون قادحا في العقيدة الصحيحة، لأن ما كان لله عز وجل لا يجوز لنا، ما كان خاصا بالله عز وجل لا يجوز لنا أن نطلقه على غيره سبحانه وتعالى. فبالتالي بعض الصلوات الموجودة يعني حتى مطبوعة في بعض الرسائل الصغيرة لكن فيها مخالفات كثيرة ينبغي أن ننتبه لها وأن ننبه الناس عليها. نعم. أحسن. الفاتح ما أعرف أنا. هو عندكم أشياء نحن ما نعرفها عندنا في بلادنا. وأنها يعني أفضل من قراءة القرآن. فلا يمكن هذا، لا يمكن أن يكون كلاما يتلى أفضل من القرآن مهما كان هذا الكلام، لأن القرآن كلام الله لا يضاهيه ولا يساويه ولا يضارعه ولا يماثل أي كلام، لا يمكن. فهذا الذي يقولونه مثلا
إذا قرأت هذه الصلاة كأنك قرأت القرآن 70 مرة. هذا كله من الخرافات، لا يمكن. لو قرأت سورة الإخلاص فهو أفضل من أن تقرأ هذا 1000 مرة. يعني لا يمكن أن يكون شيء أفضل من القرآن أبدا. القرآن كلام الله عز وجل، لا يمكن أن يساوى بأي كلام من كلام البشر. تفضل أستاذ. اللهم صل على محمد. بعض العلماء الشيخ العباد يقول إذا أردت أن تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم لا تتصل بالصلاة فقط ولا بد من التسليم عليه. نعم. الله قال صلوا عليه وسلموا تسليما. نعم نعم. لا أدري، هو أنت تقصد يعني في الصلاة داخل الصلاة ولا تقصد خارج الصلاة؟ إن كان تقصد داخل الصلاة فالذي ورد في الأحاديث الصلاة والتبريك. اللهم صل على محمد، الصيغة الثابتة: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. في خارج الصلاة نعم يكره، يعني نص النووي رحمه الله تعالى في كتاب الأذكار أنه يكره الاقتصار على الصلاة دون السلام أو على السلام دون الصلاة، من باب يعني أنه يكره، لكن ليس الأمر واجبا، بدليل أنه ورد الاقتصار على الصلاة في الصيغة الإبراهيمية، في الصلاة الإبراهيمية. نعم. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل: أوقات الصلاة 5. انتبه معي، درس أوقات الصلاة هذا مهم ويحتاج إلى سبورة، لكن ما في سبورة، سأشرحه قدر المستطاع لتفهموه. أوقات الصلوات 5. نبدأ بصلاة الظهر. نفترض على سبيل المثال أن المشرق من هنا وأن المغرب من هنا، تطلع الشمس من هذا الاتجاه من الشرق، تمام؟ وهذا عمود يكون ثابتا في الأرض. كان قديما في المساجد في كل رحبة مسجد، رحبة ضاحي المسجد أو حوش المسجد، يقام عمود هكذا تعرف به المواقيت. لا أدري هو ما زال عندكم في إندونيسيا أو لا، تمام؟ يقام عمود هنا يسمى هذا العمود الشاخص، شين ألف خاء صاد، يسمى ماذا؟ الشاخص. فإذا طلعت الشمس من المشرق هكذا يكون له ظل، أليس كذلك؟ وكلما ارتفعت الشمس تقاصر الظل، تناقص الظل، هكذا يتناقص الظل، هكذا يتناقص الظل، إلى أن تصير الشمس وسط السماء. قد تصير الشمس وسط السماء فوق العمود مباشرة، وأحيانا في بعض الفصول تكون الشمس مثلا يعني تطلع من هذا الاتجاه وتكون وسط السماء لكن ليست فوق العمود مباشرة. كلما تناقص الظل، كلما ارتفعت الشمس تناقص الظل، إلى أن يصل الظل إلى مقدار لا يتناقص بعده، يقف التناقص هناك، أو إذا كانت الشمس فوقه مباشرة يختفي الظل نهائيا. واضح؟ إذا اختفى الظل نهائيا أو تناقص الظل إلى مقدار محدد لم يتناقص أكثر منه، ثم بدأ الظل ينتقل للجهة الأخرى ويزيد، فاعلم أن الشمس قد زالت. ما معنى زالت؟ أي أن الشمس قد مالت إلى جهة الغرب. كيف تعرف أن الشمس قد مالت إلى جهة الغرب؟ بأول زيادة على الظل. واضح ولا لا؟ بأول زيادة على الظل تعرف بهذا أن الشمس قد مالت إلى جهة الغرب. وميلان الشمس إلى جهة الغرب هذا الذي يسميه الفقهاء زوال الشمس. إذا ما هو زوال الشمس؟ زوال الشمس معناه ميلان الشمس إلى جهة المغرب. لاحظ معي، الآن الشمس طلعت من المشرق، وكلما طلعت تناقص الظل إلى أن وصل إلى مقدار لم يتناقص الظل بعده. هذا المقدار من الظل الذي لم يتناقص الظل بعده يسمى ظل الاستواء ويسمى ظل الزوال. تمام ولا لا؟ يسمى ظل الاستواء ويسمى ظل الزوال. احفظ هذا. إذا مالت الشمس إلى الغرب إلى أين ينتقل الظل؟
إلى الشرق، صح؟ ثم يبدأ بالزيادة أو بالنقصان؟ زيادة. يبدأ بالزيادة. فأول زيادة بعد ظل الزوال، أول ما يزيد بعد ظل الزوال هذا علامة دخول وقت الظهر. إذن لو سألتك متى يدخل وقت الظهر، فالجواب يدخل وقت الظهر بأول زيادة بعد ظل الزوال، بعد ظل الاستواء. إذا زاد بعد ظل الاستواء فإن وقت الظهر يدخل. وإلى متى يستمر وقت الظهر؟ يستمر وقت الظهر إلى أن يصير ظل الشيء مثله. يعني لو كان هذا طوله متر مثلا وصار الظل طوله متر فقد انتهى وقت الظهر. معي؟ إذا صار ظل الشيء مثله من غير ظل الزوال، لا تحسب هذا ظل الزوال، تمام؟ إذا صار ظل الشيء مثله من غير ظل الزوال فقد خرج وقت الظهر، تمام؟ وإذا خرج وقت الظهر دخل وقت العصر. واضح هذا؟ سأعيده سريعا. إذا طلعت الشمس من المشرق فإن الظل يكون في جهة الغرب، وكلما ارتفعت الشمس كلما تناقص الظل، حتى يصير الظل في مكان لا يتناقص بعده. فإذا انتقل الظل من الغرب إلى الشرق علمنا أن الشمس قد بدأت بالميل إلى جهة الغرب. فأول زيادة في الظل هي علامة دخول وقت الظهر، ويستمر الظل بالازدياد إلى أن يصير ظل الشيء مثله من غير ظل الاستواء، فحينئذ يخرج وقت الظهر ويبدأ وقت العصر. فيبدأ وقت العصر متى؟ تقول يبدأ وقت العصر إذا صار ظل الشيء مثله من غير ظل الاستواء. إلى متى يستمر وقت العصر؟ يستمر وقت العصر إلى أن تغرب الشمس. طبعا في 5 أوقات للعصر: وقت فضيلة، وقت اختيار، وقت جواز بلا كراهة، وقت جواز مع الكراهة، ووقت تحريم. لن أعطيك تفاصيلها الآن، لما ندرس كتابا أكبر من هذا سنفصلها، لكن الذي يهمني أن تعرفه الآن أن وقت صلاة العصر يبدأ متى؟ يبدأ بمصير الظل مثله من غير ظل الزوال، من غير ظل الاستواء. يستمر إلى متى؟ إلى أن تغرب الشمس. فإذا غربت الشمس دخل وقت المغرب، تمام؟ إذا غربت الشمس، إذا غرب قرص الشمس دخل وقت المغرب، ويستمر وقت المغرب إلى أن يغيب الشفق الأحمر. فإذا غاب الشفق الأحمر على القديم المعتمد، هذا على القديم المعتمد، يستمر وقت المغرب إلى أن يغرب الشفق الأحمر. فإذا غاب الشفق الأحمر، تمام، دخل وقت العشاء، ويستمر وقت العشاء إلى طلوع الفجر الصادق، إلى طلوع الفجر الصادق. فإذا طلع الفجر الصادق، والفجر الصادق ضياء يكون في جهة الشرق بشكل عرضي هكذا، ليس بشكل طولي. الفجر الكاذب ضياء يكون في جهة الشرق طولا، الفجر الصادق ضياء يكون بجهة الشرق عرضا، تمام. الفجر الكاذب يكون قبل، الفجر الصادق يكون بعد. الفجر الكاذب يظهر طولا ثم يبقى قليلا ويتلاشى، يذهب، يضمحل، ينتهي. أما الفجر الصادق فيكون عرضا في الأفق، وكلما مضى الوقت كلما ازداد. هذا دليل على أن الشمس ستطلع. إذن يستمر وقت العشاء من مغيب الشفق الأحمر إلى طلوع الفجر الصادق. فإذا طلع الفجر الصادق دخل وقت الفجر، ويستمر وقت الفجر إلى أن تطلع الشمس. والفجر لها 5 أوقات كالعصر: وقت فضيلة، ووقت اختيار، ووقت جواز بلا كراهة، ووقت جواز مع الكراهة، ووقت تحريم. نفس الكلام لن أعطيك إياها الآن، إنما إذا درسنا كتابا فوق هذا الكتاب. إذن هذه مواقيت الصلاة 5، والله سبحانه وتعالى
نبه في القرآن الكريم أن الصلاة لا بد أن تؤدى بوقتها، وعلم جبريل عليه الصلاة والسلام النبي صلى الله عليه وسلم كما في الأحاديث هذه المواقيت الخمسة. أشار إليها المصنف رحمه الله تعالى هنا فقال: أوقات الصلاة خمسة. أول وقت الظهر زوال الشمس، تكتب زوال الشمس، تمام، من غير كيف، عفوا، زوال الشمس معناه ميلان الشمس إلى جهة الغرب. ممتاز. وكيف تعرف أن الشمس قد مالت إلى جهة الغرب؟ تزداد. أيوة، أول زيادة للظل، علامة على أن الشمس قد مالت إلى جهة الغرب. وآخر وقت الظهر مصير ظل الشيء مثله غير ظل الاستواء. وعرفت ما معنى ظل الاستواء؟ هو الظل الذي لم يتناقص، هذا يسمى ظل الاستواء. وأول وقت العصر، تمام، إذا صار ظل كل شيء مثله وزاد قليلا. وآخره غروب الشمس. واضح هذا أو لا؟ هذا الذي ذكرناه قبل قليل. قال: وأول وقت المغرب غروب الشمس، وآخره غروب الشفق الأحمر. هذا هو القديم المعتمد. والجديد في مذهب الشافعي أن وقت المغرب ضيق جدا. وقت المغرب ما يسع أذان وإقامة وستر عورة وصلاة 5 ركعات فقط، يعني تقريبا 20 دقيقة. قالوا إذا دخل وقت المغرب، إذا غربت وقت الشمس، يعني وقت المغرب مثلا يمتد ليسع هذه الأشياء تقريبا 20 دقيقة، ثم ينتهي وقت المغرب. وهل يدخل وقت العشاء؟ قالوا لا، لا يدخل وقت العشاء، يبقى برزخ فاصل، يبقى فاصل بين المغرب والعشاء. هذا الجديد في مذهب الشافعي، لكن الأصحاب لم يعتمدوا هذا لقوة الدليل للقول القديم. وإلى هذا أشار صاحب الزبد فقال: والوقت يبقى في القديم الأظهر إلى العشاء بمغيب الأحمر. ما معنى بمغيب الأحمر؟ بمغيب الشفق الأحمر. قال المصنف رحمه الله تعالى: وأول وقت المغرب غروب الشمس، وآخره غروب الشفق الأحمر. وأول وقت العشاء غروب الشفق الأحمر، وآخره طلوع الفجر الصادق. والفجر الصادق هو ذلك الفجر الذي يضيء في الأفق في جهة الشرق، ويكون بشكل عرضي ليس بشكل طولي. وآخره طلوع الفجر الصادق. وأول وقت الصبح طلوع الفجر الصادق، وآخره طلوع الشمس. والفجر والعصر لهما 5 أوقات سندرسها إن شاء الله عز وجل مستقبلا. قال: الأشفاق 3، هنالك الشفق الأحمر، وهنالك الشفق الأصفر، وهنالك الشفق الأبيض. فالشفق الأحمر، تمام، المغرب، يعني الشفق الأحمر يكون نهايته يعني يكون زواله نهاية وقت المغرب. إذا زال الشفق الأحمر ينتهي وقت المغرب ويدخل وقت العشاء. ووقت الأصفر والأبيض يكون في العشاء. قال: ويندب تأخير صلاة العشاء إلى أن يغيب الشفق الأصفر والأبيض. يندب تأخير صلاة العشاء. صلاة العشاء يستحب فيها التأخير، وقد جاء في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم في ذات يوم تأخر على أصحابه في صلاة العشاء، فخرج عمر بن الخطاب ينادي: يا رسول الله، رقد النساء والصبيان، أي من التأخير، رقد النساء والصبيان. فخرج النبي عليه الصلاة والسلام ورأسه يقطر ماء، فقال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالصلاة هذه الساعة. إذن هذا الحديث فيه إشارة إلى أن صلاة العشاء يستحب تأخيرها ما لم يكن بذلك مشقة على الناس، لكن إذا كان يشق على الناس فالأولى أن تؤدى وأن تراعى جماعة الناس في أول وقتها. قال المصنف رحمه الله تعالى: ويندب تأخير صلاة العشاء إلى أن يغيب الشفق
الأصفر والأبيض. ثم ذكر المصنف رحمه الله تعالى أوقات النهي عن الصلاة، وهذه المسألة تفضل. عندنا هنا ما نعرف هل عندهم دليل على المسألة هذه؟ يعني مسألة صلاة العشاء يعتبروا وقت الانتهاء من صلاة العشاء عند منتصف الليل. نعم. والآن ذكرت لكم إلى الفجر. نعم. عندهم دليل، عندهم هذا مذهب أحمد ومالك. مذهب أحمد ومالك أن وقت صلاة العشاء ينتهي بمنتصف الليل، واستدلوا بما جاء في صحيح مسلم في حديث أظن حديث ابن عمر: ووقت العشاء ما لم ينتصف الليل. فمفهوم الحديث أن الليل إذا انتصف فقد خرج وقت العشاء. ومذهب الشافعي أن وقت العشاء يمتد إلى الفجر، واستدل بحديث أيضا في صحيح مسلم من حديث أبي قتادة: ليس في النوم تفريط، إنما التفريط في تأخير صلاة حتى يدخل وقت أخرى. فقالوا الشافعية هذا في إشارة إلى أن الصلوات متصلة ببعض. إذا خرج وقت الظهر دخل وقت العصر، إذا خرج وقت العصر دخل وقت المغرب، إذا دخل وقت المغرب أو خرج وقت المغرب دخل وقت العشاء، إذا خرج وقت العشاء دخل وقت الفجر. فدل على أن كل صلاة متصلة بأختها إلا الفجر مع الظهر بالإجماع، فإن وقت الفجر يخرج بطلوع الشمس، ووقت الظهر لا يدخل إلا بزوال الشمس. لكن يبقى مسألة أخرى: كيف نحسب منتصف الليل؟ بعض الناس يظن أن منتصف الليل هو الساعة كم؟ 12. لا، ما ينضبط كذا، ما ينضبط كذا. هذا منتصف الليل يختلف باختلاف الفصول، يختلف باختلاف الصيف عن الشتاء. يعني مثلا هنا في السودان كنا في شهر رمضان تقريبا نفطر المغرب الساعة 7:30 تقريبا. الآن يؤذن لصلاة المغرب قبل 6:30، يعني الفارق أكثر من ساعة بين الصيف والشتاء. يعني كيف تحسب منتصف الليل؟ أقول لك كيف تحسبه. تحسب المدة ما بين غروب الشمس إلى طلوع الفجر. شوف، ركز معي، من غروب الشمس إلى طلوع الفجر، ليس من غروب الشمس إلى طلوع الشمس، من غروب الشمس إلى كم؟ إلى طلوع الفجر. يعني نفترض مثلا أن الشمس تغرب الساعة 6، وأن الفجر يكون الساعة كم؟ مثلا نقول الساعة 5. كم عدد الساعات؟ 11 ساعة، صح؟ اقسمها على 2 من 5 ساعات ونصف. 5 ساعات ونصف. إذن تقول تغرب الساعة 5، عفوا تغرب الساعة 6، 7، 8، 9، 10، 11 ونصف. منتصف الليل 11 ونصف. واضح؟ هذا إذا كانت تغرب الساعة كم؟ الساعة تغرب الساعة 5، 6، أحسن، تغرب الساعة 6. إذا كانت تغرب الساعة 7 سيتغير. إذا كانت تغرب الساعة 7:30 سيتغير. إذا كانت صلاة الفجر الساعة 4 فجرا سيتغير. إذن تحسب المدة، هكذا القاعدة: تحسب المدة التي بين غروب الشمس إلى طلوع الفجر، ثم تقسمها على 2. وهنا يتحدد لك. الشافعية قالوا وقت العشاء يمتد إلى الفجر، لكن وقت الاختيار في العشاء كما قاله النووي في بعض مصنفاته، قال وقت الاختيار في صلاة العشاء إلى منتصف الليل. فجعل الشافعية منتصف الليل وقت اختيار، لكنه ليس وقت خروج الصلاة. واضح؟ يعني الوقت يمتد إلى الفجر الصادق، لكن وقت الاختيار إلى منتصف الليل. هكذا قرره النووي في بعض كتبه، واختار في بعضها الآخر أن وقت العشاء في الاختيار إلى ثلث الليل. واضح ولا لا؟ إن شاء الله. تفضل، خذ راحتك. يعني مثلا الجمعة، نعم. الحديث
والراحة في الساعة الأولى. نعم. البدنة والبقرة نعم. والكبش والدجاجة والبيضة. نعم. ال5 ساعات. نعم. كيف نحسبها؟ نعم. جاء في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يوم الجمعة 12 ساعة. تمام؟ فيوم الجمعة يقسم على 12 ساعة، ليست بالضرورة أن كل ساعة يعني يقسم من طلوع الفجر إلى غروب الشمس على 12 ساعة. ليس بالضرورة أن كل ساعة ستساوي 60 دقيقة كما هو معروف عندنا. مثلا قد يكون من طلوع الفجر إلى غروب الشمس بساعاتنا 14 ساعة، لكن أنت قسمها على كم؟ على 12. واضح؟ يعني ستكون كل ساعة مثلا ساعة، يعني ستساوي الساعة الشرعية بساعاتنا ساعة و10 دقائق مثلا، أو ساعة وربع مثلا. ثم تقسم الساعات التي من بعد طلوع الشمس إلى وقت الزوال، إلى وقت الخطبة، تقسمها إلى 5 ساعات الواردة في الحديث. قد تكون الساعة أيضا أكثر من الساعة المعروفة عندنا، فيكون من ذهب في الساعة الأولى فكأنما قرب بدنة أي ناقة، والثانية بقرة، والثالثة كبش أقرن، والرابعة دجاجة، والخامسة بيضة. واضح ولا لا؟ فهذا تقسيمها لا يشترط أن ينزل على ساعاتنا الموجودة الآن، لأن من القواعد المعروفة أن الاصطلاحات الحادثة لا تحكم النصوص الشرعية. فقضية الاصطلاح أن الساعة تساوي 60 دقيقة هذا اصطلاح حادث كان بعد زمن النبي صلى الله عليه وسلم، فمن الخطأ أن نفسر به نصوص النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا مثاله في كثير من المسائل. فمثلا الله عز وجل يقول في القرآن الكريم في سورة يوسف: وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم. من الخطأ أن يأتي شخص يفسر السيارة أن المراد بها سيارة من سياراتنا المعروفة، لأن هذا اصطلاح حادث، والاصطلاح الحادث لا يفسر به النص السابق، النص القرآني أو النص النبوي. فلا نستطيع أن نقول أن الساعات التي مذكورة في الحديث كأنما قرب بدنة أو بقرة أو ما شابه ذلك، أن المقصود مثلا من الساعة 6 إلى 7 بقرة، أو من 7 إلى 8 بدنة، أو من 8 إلى 9 مثلا كبش أقرن. لا نستطيع أن نقول هذا. لماذا؟ لأن نحن لابد أن نقسم هذا الوقت باختلاف الفصول ما بين الصيف والشتاء. فمثلا الآن الساعة كم تطلع الشمس تقريبا؟ 7. تقول من 7 في هذه الأيام أيام الشتاء، من 7 إلى صلاة الجمعة هنا تقريبا كم يدخل الوقت؟ 1. هم يصلون 1 بس الوقت يدخل قبل، يدخل تقريبا 12 1 يدخل الوقت. طيب تقريبا تقول من 7 إلى 1 6 ساعات، فتقسم ال6 ساعات على قسمة 5. 6 قسمة 5 يعني بيطلع لك من ساعة و10 دقائق تقريبا. إذن بتكون الساعة الأولى تبدأ من 7:15 إلى 8:15، عفوا من 7 إلى 8:15. الثانية من 8:15 إلى 9:15. الثالثة من 9:15 إلى 10، وهكذا. تمام؟ إذن تقسمها كما قسمها النبي صلى الله عليه وسلم، لأن ذلك هو المعهود المعروف في ذاك الزمان. فالنبي صلى الله عليه وسلم لما كلم الصحابة وقال لهم من راح في الساعة الأولى فكأنما فعل كذا والثانية كذا، لم يفهم الصحابة أن الساعة 60 دقيقة، لأن هذا لم يكن اصطلاحا موجودا عندهم معروفا عندهم، وإنما فهموا أن يقسم الوقت من طلوع الشمس إلى أن يخرج الخطيب 5 أجزاء متساوية. فمن راح في الجزء الأول فكأنما قرب بدنة، من راح في الجزء الثاني كأنما قرب بقرة، من راح في الجزء الثالث فكأنما قرب كبشا أقرن، من راح في الجزء الرابع فكأنما قرب دجاجة، ومن راح في الجزء الخامس فكأنما قرب بيضة. واضح؟ إن شاء الله. الله يحفظكم. الدرس الذي سيأتي درس يحتاج إلى تفصيل وشرح، ويحتاج إلى سبورة، ما في سبورة، لكن سأحاول أشرحه لكم في لوحة أو في ورقة كبيرة في الدرس القادم يوم الخميس إن شاء الله. حياكم الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.